السلام عليكم، مرحبا بكم، نهاركم مبارك سعيد ان شاء الله. راهي الريح قاويه بزاف وكاع، نتمنى ان شاء الله يكون غير فيها شوية تاع الامطار. نبدو الفيديو تاعنا مع عند ملعب هدفي ميلود تاع بلقايد. هنا وراهم يلعبوا الفرق تاع الشان اللي راهي في الجزائر العاصمة، قسنطينه، عنابه، وهران. وبغينا نديرو توضيح على الفيديو تاع البارح اللي حطيتها، قلت لكم وراه الفريق تاع الكاميرون وراهم يباتوا في اوتيل ما شاء الله روعه، راهم متكفلين بهم، راهم ما شاء الله هما والرئيس الاتحادية تاعهم صامويل ايتو. كاين اللي قالوا لي وقع تصفار في الملعب، هادوك غير شبان فئة صغيرة. خرجت الفيديو باللي هادوك يبغوا الشغب، يبغوا المشاكل. ناضوا لهم الناس اللي كانوا en famille والرجال اللي كانوا تماك وكانوا ناس كبار وواعيين، سكتوهم. هادوك يبغوا يديروا الشغب ويديروا الزقا ويديروا الحس، وعارفين باللي كانت كاينه هناك ال groupe تاع الفيفا يديروا التنقيط على تصرف تاع المناصرين. هما دخلوا بالعاني باش يديروا شغل، يخلقوا ازمة باش التنقيط يكون ضعيف والجزائر ما تديش الفرص باش تدير تظاهرات تاع رياضية ان شاء الله في القريب كيما 2025. حنا درنا تنبيهات في الفيديو تاعي، وكاين ناس بزاف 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 اللي قاعد يقولوا المناصرين تاعنا تدخلوا وما تحشموناش. déjà ال stade كان خاوي. اكبر رد على الكاميرون على واش صرا في la Coupe du Monde، هما الناس ما دخلتش بزاف اصلا. les trois quarts تاع الستاد كان خاوي. حنا غير درنا فيديو باش نشاركوا في الحملة اللي كانوا دايرينها باش ما نحشموش بولاية وهران، ولاية المجاورة ثاني اللي جاو اللي حضروا ما شاء الله en famille. هنا انا في ال rond-point تاع كناستيل، هادي منا tout droit ندخلوا باب كناستيل، نهودوا كاع quartier تاع كناستيل. صورتها لكم شحال من خطره وانا رايحة magasin لوك، وهما ما يبغوش التصوير لداخل. شحال من خطره يقولوا التصوير ممنوع، ما مدايرين يعني placard بلي ممنوع التصوير. غادي نشري غير تفاتيف لبنتي، حوايج قلال. هو à étage، هو كيما وريتها لكم تاع الطريق تاع مارافال، ها هو الحانوت الاول الرئيسي تاعها. راني شريت غير les bonnets و les écharpes و les bonnettes moyen، ماشي حتى لتم ما فيش les promotions والسلعه بزاف صراحة. مديت رايي بصراحة، même un client تماك بغا يرد السلعة شراها صافي même pas ساعة، قالوا له لا ما نرومبورسوش، وهي normalement ticket يقعد 3 ايام ويرومبورسو له صوالحه. انا شريت حزامه للزوج الكريم وما عجباتهش. هايلا شوفوا كي شابه، هايلا ما عجباتهش. وشريت اشارب قلت لكم للبنت بها بال bonnet تاعها، ها ولا ال bonnet تاعها لاصق فيها ورا ال bonnet. هذه اشارب اي وقيلا قلعتهم، ها ولا ال bonnet تاعها، حاجة simple تاع الصباح. وشريتهم هادو التفاتيف تاع les jeunes اللي يبغوهم les jeunes، هادو تاع البنات و les connettes للولد. نقطع نعاود نولي. وهادو les gants اللي يدخلوا غير يده وقيلا تدخل منا وصباعه يخرجوا منا، المهم ولا يخرجوا منا صباع، منا يخرجوا صباع، voilà صباع يقعدوا باينين. مش عارفه علاش كاع يشروهم، ما يدفوش رواحهم نيشان. en tout cas le magasin لوك les moyens، ماشي حاجة حتى لتم. وغادني السيد مع ال bébé تاعه جايب شراها même pas في ساعة، قلت لها لا ما رجعولكش. مسكين قاعد غير يحوس يرومبلاسي سلعه 600 دينار ما ردوليش. المهم شفتوا الحال كي راه، ندعو ربي ان شاء الله يطيح لنا شوية تاع النوم. لوك جا غير حدا هاد في ميلود الملعب. خرجه خفيفة معاكم، بغينا نطلعوا عليكم ونشوفوا كي راكم دايرين. ما تنسوناش ب les likes وتبارطاجوا les vidéos تاعنا، وزوار جدد مرحبا بكم، اشتركوا في القناة. ندعو ربي يطيح لنا شوية تاع الشتاء. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام عليكم كاملين، ما تنسوناش بالتعاليق تاعكم الزوينة. السلام عليكم.